بعد ما عرفنا في الجزء اللي قبل كده ان آن بترجع لمدينة لويستون مرة تانية مع شال، ولما قابلت القط هنلي قال لها ان المحصول التفاح السكري السنة دي قليل جدا، ولذلك لازم يسافروا سوا لمدينة رادلف علشان يقدروا يشاركوا مع الجميع هناك، وبالتالي المدرسة هتديهم حصتهم اللي تكفيهم السنة كلها. ولما اكتشف القط هنلي ان الجميع اصلا ما اخبروش آن بقلة المحصول السنة دي، عرف ان دي خطة منهم علشان آن ما تشتركش في المعرض السنة دي. ولما راحت آن مع القط لمدرسة رادلف قابلهم ساعتها الحرفي سامي، واللي عامل آن بطريقة وحشة جدا، ومنع آن تدخل الورشة بوجود الجن بتاعها المحارب. وساعتها جه كاث علشان ينقذها ودخلها المدرسة هي والجن بتاعها شال، وقال لها انه هيستعير منها شال علشان يصمم التمثال بتاعه على شكله. فوافق شال على اقتراحه، وحتى آن لما حاولت تعترض وقفها شال وقال لها انه عايز يكون معاها على طول. ولما قعد كاث مع شال قال انه سعيد جدا بوجود آن معاه، واشتراكها كمان في المعرض السنوي للسكر الفضي لأنها الوحيدة اللي تقدر تنافس مهاراته. ونكمل مع بداية قصتنا النهاردة. بتدخل آن على الجميع وبتنبهر جدا بطريقة عمل الجميع ومهاراتهم في تكرير السكر الفضي والعمل الشاق اللي بيقوم بيه الكل، ده غير عدد الحرفيين الكتير اللي موجودين في المكان ده. وأكتر حاجة ضايقت آن إن مفيش أي نساء في المكان، فقال لها شال أعتقد لأن الأمر ده صعب جدا على النساء إن هم يشتغلوا في مكان زي ده. وبتلاحظ آن غضب عدد كبير جدا من الحرفيين بسبب حضورها للمكان. وفجأة بيدخل شخص على هنا للقط، وبتعرف آن ان هو مدير المكان ماركوس رادلف. ولما هنلي يبين له قد ايه هو كان غضبان لان جماعته ما قالولوش على التغييرات اللي حصلت السنة دي، فقال له ماركوس انت اللي غلطان لانك ما ابلغتش الجميع بتغيير مكان اقامتك. ولما سأله هنلي عن ايه العمل اللي مفروض يقوم بيه علشان يحصل على حصته من السكر الفضي، فقال له ماركوس انه هيعينه على الاشراف على تقنية السكر الفضي بالكامل مع شخص اسمه إليوت. ولما بتواجه ماركوس لآن كان باين عليه الغضب جدا، وقال لها انه عارف ان هي عملت ايه مع ابن اخوه جوناس، وانه سمع انها عايزه تشترك في معرض السكر الفضي السنه دي. وقال لها انه لو شاف ان عملها مش زي الجميع فهو مش هيسمح لها تاخد السكر الفضي من هنا ابدا. وقال لها ماركوس ان الادوات هنا تقيله جدا على استخدام النساء، فهل هتعرفي تستخدميهم زي جميع الحرفيين الرجال؟ فقالت آن بكل شجاعه بالتأكيد هعمل كده. فغضب سامي جدا لما شاف شجاعتها، وقال لها ماركوس ان الشجاعة لوحدها مش كفاية. وبيقول ماركوس لجوناس حافظ على تركيزك وتوازنك لانه قدامك منافس قوي جدا وهو كاث. وقال له اعرف لو انت اتهزمت قدام البنت دي في المعرض فاعرف ان منافسك الوحيد علشان يكون رئيس الورشة القادم هو كاث بس. وكان باين على جوناس ان اعصابه متوترة جدا. ولحظة ده آن، ولما بتروح آن وتسأل القط هنلي عن ايه اللي مفروض تعمله دلوقتي، فبيقول لها هنلي القط عن العمل المفروض تقوم بيه. وبتقف آن وكانت مصدومة جدا من اللي هي شايفاه، ده غير حرارة المكان العالية جدا. وبيفضل يصرخ في وشها الجميع وقالوا لها ان مفيش اي مرأة تقدر تقوم بالعمل ده، لكن آن بكل اصرار بتحاول تشتغل زيهم. يسكت سامي لا طبعا، وبيفضل يزعق لها وقال لها ان بكده بتعيق العمل بتاعهم وانها مش بتفيدهم باي عمل من اعمالها دي. فبيشدها ولد للاسفل وقال لها انها لو وقعت وشوهت وشها هيكون الامر ده فظيع بالنسبه لها جدا. وفهمت آن ان هو ده نفس الشخص إليوت اللي هيساعد القط هنلي في الاشراف على الجميع. وبتظهر بنت قدام آن وبتعرف انها بيجيت بنت الحرفي جلين بيج، وهي خطيبه إليوت. ولما قال إليوت انها جايه علشان تزوره فقالت بيجيت انها مش جايه تزوره ولا حاجه، وانها جايه علشان تساعد الجميع في المطبخ. ولما بيشجع القط هنلي آن علشان تشتغل مع الجميع فضلوا كلهم يبصوا لآن وهم متضايقين منها جدا. فبيزعق لهم هنلي وقال لهم ان ده وقت العمل، وآن بتطلع اولهم علشان تحاول تشتغل. وكان الموضوع باين عليه انه صعب عليها جدا وانها مش قادره تحرك الحلوى. فقال إليوت لهنلي ممكن تديها اعمال تناسب اكتر السيدات، فقال له هنلي انها حرفية سكر زي الباقي. فبتغضب بيجيت لما عرفت ان آن تم الاعتراف بيها كحرفية سكر، وبتقول بيجيت انها هتمشي لانها كانت متضايقة من اللي هي سمعته جدا. وفي نهاية اليوم بيصطف الجميع علشان يقدروا ياخدوا الطعام بتاعهم. ولما بتروح آن لبيجيت وبتطلب منها تزود لها الطعام شوية، قالت لها بيجيت ازاي انت بنت ولابسة اللبس ده؟ ففضلت آن مصرة على كلامها وانها عايزة الطعام لاصدقائها.
فقالت لها بيجيت ان القاعده بتقول ان لكل شخص طبقه الخاص. فراح لها كاث وقال لها ان مفيش مشكله لو اعطت لاصدقائها معاها الاكل. والغريبه ان اول ما بيظهر شال قدام بيجيت بتتحرك جدا وكان باين عليها الاعجاب بيه. وبيروح جوناس بالليل لآن وقال لها أنا جيتلك لأن عمي هو اللي طلب مني ده، وإن حصاد النهاردة من التفاح السكري موجود في المخزن وتقدري تاخدي منه اللي يكفيكي علشان تقدري تشاركي في المعرض. فبتروح آن بسرعة علشان تاخد حصتها من التفاح السكري، وكانت سعيدة جدا حتى إنها بتنام في المخزن. وبيروح شال علشان ياخد آن من المخزن وبيرجعها كمان لغرفتها، وكان باين عليه حبه ليها جدا. ولما بيخرج شال لخارج الغرفة بيقابل بيجيت، فبتقوله بيجيت انت لو مش حابب تخدم الفتاة اللي اسمها أنا ممكن أقدر أشتريك منها، وإنها مش هتخليه يشتغل لوقت متأخر من الليل زي كده أبدا، ومش هتخليه يعمل أي شيء هو مش عايز يعمله، ده غير إنها هتخليه يعيش في غرفة لطيفة جدا وتديله حلوى سكر بكمية كبيرة. فقال لها شال بكل غضب أنت بتخططي علشان تخليني حيوانك الأليف، وإنه مش حابب مساعدتها ليه أبدا. ودخل وقفل الباب. بعد 6 أيام بنلاقي سامي وهو بيعامل آن بطريقة سيئة جدا، والجميع بيتفرجوا عليها ومحدش بيساعدها اطلاقا، على الرغم انها بتحاول تفهم الجميع ان طريقتهم في تكرير السكر خطأ جدا، وان كل ما تنخفض الجودة هيكون طريقة دمجها سيء جدا. فقال لها سامي تخلص وما تتكلمش ابدا، وعلى اي حال هيتم انتاج سكر الفضي بكميات كبيرة العام ده ومحدش يهتم بالجودة اطلاقا. فكان باين على آن الزعل ازاي هيتم انتاج الحلوى السكر الفضي العام ده بكمية السكر الرديئة دي. وبتفضل آن تزعق لي وتقوله لكن الجميع بيشتروا السكر الفضي مرة واحدة بس في العام، ازاي عايز تخليها كمية سكر رديئة بالشكل ده؟ فقال لها جوناس حاولي ما تتكلميش وخلي الامور تعدي. وقالت آن قدام الجميع انا مش موافقة ابدا على اللي انتوا بتعملوه ده. فجأة بيدخل كاث عليها وشدها واخدها للخارج، وقال لها ان اللي بيشرفوا على كل شيء هم هنلي وإليوت، وعلى الرغم ان هم عارفين بكل ده لكن اكيد هيكون ليهم اوامر مختلفة قريب. فقالت آن اكيد انا فهمت دلوقتي. ولما سألها كاث هل هي نقت حصتها، فقالت آن انها قدرت تنقي ما يعادل 4 براميل. فقال لها خلاص يبقى حان الوقت انك تبدأي بصنع قطعتك. وقال لها نشوف مين فينا اللي هيقدر يصنع القطعة الافضل. فقالت له آن انه طيب جدا ورائع كمان لانها ما قدرتش تفكر في قطعتها لحد دلوقتي. ولما سألته آن هو ليه حب انه يستخدم شال كنموذج ليه، فقال لها كاث لان العائلة المالكة بتميل لتفضيل حلوى السكر الفضي اللي فيها فكرة الجنيات. ولو قمتي بزيارة المعبد الرئيسي هتلاقي فيه هناك كتاب عن العائلة المالكة وحلوى السكر الفضي. فأعجبت آن بالتصميم جدا على الرغم انه هو ما انتهاش. فقال لها كاث انه سعيد جدا انه سمع منها رأيها، وبتفكر آن في النموذج اللي المفروض تصنعه. وكانت ساعتها بتبص للنافذة وفجأة بتلاقي شال رايح يقابل بيجيت، والحقيقة انها كانت بتعتذر له على انها كانت بتفكره بيخدم آن، لكنها عرفت الحقيقة دلوقتي. ولما حاول يمشي شال وقفته بيجيت وقالت له ان خطيبها إليوت اختارته عائلتها ليها، وانها ما كانتش بتحبه على اي حال وعمرها ما فهمت معنى الحب، لكنها أول ما شافته أعجبت بيه جدا. وكانت آن شايفة المنظر من الغرفة، وساعتها بتعترف بيجيت بحبها لشال، وبتحاول آن تخفي مشاعرها قدام كاث. ولما بيبعد شال بيجيت عنه حاولت بيجيت تعرفه إنه طالما عنده الحرية يعمل اللي هو عايزه فممكن يبادلها الحب. فرفض شال حبها وقالها تفتكري لو انا كنت بشري كنت برضو هتقولي لي نفس الكلام ده؟ وآن كانت ماشية وعمالة تفكر في اللي هي شافته قدامها، وليه شال وبيجيت كانوا سوا. ولسه شال بيسأل بيجيت نفس السؤال، تفتكري انا لو كنت كاث او حتى هنلي كنت هتقدري تقولي لي نفس الكلام ده؟ فقالت له بيجيت للأسف لأ، لاني كنت ساعتها هكون محرجة جدا. فقال لها شال يبقى اللي شجعك على ده لاني جني، وان انت اللي عملتيه ده ما يختلفش ابدا عن شراء جني مرافق ليكي. الحاجة الوحيدة اللي هتخليني ابادلك نفس كلامك هو انك تسرقي جناحي وتوجهي لي الاوامر ان انا احبك. وسابها ومشى. وفي نفس الوقت ده فمسك ايديها كاث وطلب منها يجروا سوا. في الوقت ده شافهم شال مع بعض، وانا عمالة تضحك وكانت سعيدة جدا بوجودها مع كاث. ولما بتسأل آن كاث هو عمل ليه كده معاها، فقال لها لانها تبدأ دلوقتي عملها ولازم تترك كل شيء بيقلها وراها. وآن كانت سعيدة جدا باللي هو بيقوله لها، لكن كان باين على شال الغيرة جدا لما شافهم هما الاتنين سوا.
أثناء وجود آن مع بودو بيشوفوا جوناس بالصدفة، وجوناس قال لآن إنه هيشارك بقطعة السنة دي في المعرض كان نفسه يعملها من زمن طويل جدا. فاستغربت آن من اللي هو قاله، ولما بتفتكر آن كلام كاث ليها لما سألته اشمعنى اختار شال علشان يعمل النموذج بتاعه على شكله، فقال لها لأن العائلة المالكة بتميل لتفضيل حلوى السكر الفضي اللي فكرتها عن الجنيات، وقال لها لو قمتي بزيارة المعبد الرئيسي هتلاقي كتاب هناك عن العائلة المالكة وحلوى السكر الفضي. فقالت آن لشال إنها تروح بكرة في الأجازة بتاعتها للمعبد علشان يعطيها الفكرة اللي تصمم بيها النموذج بتاعها. وبالفعل تاني يوم بيروحوا كلهم سوا للمعبد، وفي خلال طريقهم بتعتذر آن لشال على إنها خلته يجي معاها، فقال لها إنه مستغرب المرة دي هي خجولة معاه بالطريقة دي، فقالت له لأنها بتظن إن عنده خطط لليوم علشان يقوم بيها زي موعد مع السيدة بيجيت. فقال لها هي مين دي أصلا؟ فاستغربت آن وقالت له ازاي ما تعرفهاش، أنا شفتكم سوا مع بعض امبارح. فقال لها شال إنه ما كانش يعرف اسمها من الأساس، وقال لها إنه هو قابلها لأنها كانت عايزة تشتريه، فأنا قلت لها لو عايزاني فعلا فلازم تسرقي الجناح بتاعي، غير كده فأنا عمري ما هقبل إني أكون معاها أبدا. وقالت له علشان كده كان باين عليك إن مزاجك متعكر من امبارح. ولما بيوصلوا سوا للمعبد فقال لها الشخص اللي هناك إنها ما تقدرش تزور مكتبة المعبد دلوقتي لأن فيها ترميم في الوقت الحالي، ده غير إنها مش هتقدر تقرأ الكتاب القديمة اللي فيها. ولما بتشوف آن على سقف المعبد صورة للمعركة اللي دارت ما بين ملك الجنيات والملك سيدريك، بتكتشف آن وهي مصدومة إن شال بيعرف يقرأ الكتابة القديمة. وقال لها شال إن الملك سيدريك وملك الجنيات كانوا أصدقاء بعد ما كان الملك سيدريك أسير عند ملك الجنيات، وبسبب شجاعته وإخلاصه أطلق سراحه، ده غير إن الملك سيدريك احترم ملك الجنيات لنزاهته وقوته جدا، والاتنين أصبحوا أصدقاء لفترة طويلة. لكن بسبب كره البشر للجنيات قامت الحرب ما بين البشر والجنيات، وانتصر الملك سيدريك. فحزن الملك سيدريك على وفاة صديقه جدا، وإحياء لذكراه كان عنده تمثال على شكل صديقه ملك الجنيات. وعلى الرغم ان الملك سيدريك بعدها حاول يدور على طريقة لتعايش البشر مع الجنيات، لكن الأمور أصبحت أكبر من تحمله، وعلشان كده انتهى الأمر بأن الجنيات أصبحوا عبيد للبشر. فبترجع آن لغرفتها وهي مصرة على تكوين النموذج بتاعها وكلها حماس. ولما بيعرف كاس من شال إن آن أخيرا صممت النموذج بتاعها فرح جدا لأن كان باين عليها الانزعاج من شيء معين امبارح. ولما بيخرج شال من عنده بيستغرب هي كانت آن منزعجة ليه، وفجأة بيسمع شال صراخ بيجيت لخطيبها إليوت. ولما بيطلع هنا للقط بيقول لشال إن بيجيت شكلها مهووسة بيك جدا وبتصرخ لأنها عايزة تشتريك بأي طريقة، ده غير إنها بتتخانق مع خطيبها إليوت علشان عايزاه يسرق الجناح بتاعك، فخد حذرك منها. ولما بيروح كاس لآن فقالت له آن إنها قدرت تنهي قطعتها في الأمس، فقال لها كاس إنه سعيد جدا لأنها قدرت تنهي النموذج بتاعها في الوقت المحدد لأن معرض حلوى السكر الفضي بعد الغد. وفجأة بيظهر رئيس ورشة رادلف ماركوس ووراه سامي، وقال لها إنه سمع إنها انتهت من صنع قطعتها وإنه عايز يشوفها كمان. ولما بيدخل ماركوس وبيشوف النموذج بتاعها بينبهر بيه جدا، وقالت آن إنها صنعته على هيئة جناح الجنيات، وظهرت الوردة المتسلقة المفضلة عند العائلة المالكة. وكان باين على سامي الغضب جدا لما شاف السكر الفضي النقي اللي صنعته آن، وآن كانت سعيدة جدا لأن ماركوس بنفسه شكر في النموذج بتاعها. وأثناء رجوعهم بيقول كاس لآن إنه كان عنده ثقة كبيرة جدا في مهاراته، لكن بعد ما شاف قطعتها بقى مش متأكد من السبب، لكنه قلقان جدا. وقال لها كاس إنه سعيد جدا إنه هيتنافس معاها في المعرض. فسمع سامي الكلام ده واتخض جدا، وكانت آن طول الوقت مبتسمة وسعيدة جدا. ولما سألها شال عن السبب في سعادتها دي فقالت آن لأن كاس بنفسه هو اللي مدح التمثال السكر بتاعها. بيدخل عليها جوناس وقال لها إنه قابل السيد سامي في طريقه وإنها لازم تروح لغرفة العمل. فاستغربت آن هو ليه السيد ماركوس عايز يشوفها، وكمان باعت ليها مع سامي. فقالت آن لشال إنها هتروح مع جوناس وهترجع على طول. ولما بتدخل آن لغرفة العمل مع جوناس كان باين على المكان إنه مظلم للغاية، فظهر لهم سامي وقال لجوناس إن السيد ماركوس مش موجود ولا حاجة. وفجأة بيتم الهجوم على جوناس وعلى آن كمان وبيأيدوهم، وبكل شر بيبص سامي لآن. فاستغرب جوناس وقال له إيه اللي بيحصل بالظبط. فآن كانت مستغربة جدا هو ليه بيقول كده، وشد إيديها وقال لها لولا وجود الإيدين دي، وعايز يحطهم في الماء المغلي. وآن كانت خايفة جدا منه، وجوناس عمال يصرخ. فبيزعق له سامي وبيقول له
طالما انت من مدرسة رادلف فانظر للأمر ده وما تتكلمش إطلاقا. فراحت عضت كاسي الشخص اللي ماسك جوناس وبيضربه جوناس وبيطلع يجري للخارج وبيفضل ينهج وهو بيجري بأقصى سرعته. وفجأة بيدخل جوناس على شال وبيقول له يلحق آن، ولسه سامي وعصابته بيشدوا في آن علشان يحطوا ايديها في الماء المغلي. فبيجري شال بأقصى سرعته وعلى آخر لحظة بيوصل للجميع، طلع سلاحه علشان يهجم عليهم، لكن آن مع كل اللي بيحصل لها منعته من قتلهم. وفجأة بيجروا كلهم وأنا عمالة تعيط وتبكي لشال. فجأة بيروح السيد ماركوس لآن واعتذر لها عن كل اللي حصل لها وقال لها انه هيرفض جوناس بسبب اللي عمله فيها. فبتقول له ان جوناس مش هو السبب وان اللي عمل فيها كل ده هو السيد سامي. فقال لها ماركوس بكل غضب ازاي والسيد سامي هو اللي جاي يبلغ بنفسه. فقالت له ان وهي مستغربة مستحيل لان جوناس هو اللي احضر المساعدة ليا. فقال لها وهو غضبان ان السيد سامي بيعمل في الورشة عنده من وهو عنده 12 سنة، وبعدين ازاي الشخص يكون عمل الشيء وهو اللي يبلغ عن جريمته، وعمر السيد سامي ما هيكذب ابدا. فوقفوا بودو وقال له ان السيد سامي هو اللي بعت مع جوناس علشان يستدرجوا آن. ولما بيحاول السيد ماركوس يضرب بودو عن كل اللي قاله وقفه شال ومسك ايده. ولما سأله السيد ماركوس انت اللي قمت بانقاذ آن فقول لي مين اللي عمل كده بالظبط. فشدوا ناحيته شال وقال له المتدربين الفاسدين بيكون سادتهم زيهم. وكان باين على ماركوس القلق جدا لدرجة انه قال للآن امشوا من هنا انت وجوناس، اخرجوا من هنا وخدي براميل السكر الفضي ال3 اللي انت قمتي بتنقيتها والقطعة كمان اللي انت صنعتيها معاكي، وان ده اقل شيء ممكن تعمله ورشة رادلف علشان تعوضك عن الازعاج اللي حصل ليكي. ولما بتحاول آن تفهم منه ليه بيعمل كده صرخ لها السيد ماركوس وقال لها ارحلي من هنا يا آن.